وصلنا لقول الله عز وجل. أخذنا القياس سابقا وعرفنا أنه ثابت، وعرفنا أركانه وشروطه، وعرفنا أقسامه. ثم بعد ذلك تكلم المؤلف عن مسالك العلة. مسالك العلة يقول المؤلفون لهذا: مسالك العلة هي طرقها الدالة عليها، وهي كثيرة. يعني الآن كيف نعرف العلة؟ عندما يأتي حكم من الأحكام في القرآن أو في السنة، فهذا الحكم لابد أن يكون لعلة. فكيف نعرف هذه العلة؟ إما أن يكون هناك نص صريح عليها. المسلك الأول حتى نعرف العلة كيف نستدل به، أن يكون هناك نص صريح على العلة. يقول: وهو ما يدل على التعليل بلفظ موضوع له في لغة العرب، مثل من أجل. الله سبحانه قال: من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل. يعني هذا دليل على العلة. ما هو العلة التي من أجلها أنزل الله هذا؟ من أجل هذا كتب الله على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا. لماذا؟ من أجل ما سبق لما ذكر قصة قابيل وهابيل. وكذلك قوله: إنما جعل الاستئذان من أجل النظر. من أجل النظر، يعني لماذا شرع الإسلام الاستئذان؟ من أجل النظر. فإذا كان الإنسان سينظر من فتحة الباب أو من فتح خرم الباب، هناك ثقوب في الأبواب قد تكون موجودة، إنسان ينظر من أسفل الباب أو من ثقوب الباب. إذن لماذا الاستئذان أصلا؟ إنما جعل الاستئذان من أجل النظر. فإذا كان إنسان سيتصور على الناس ويصعد من السور لينظر، فلا شك أن هذا حرام ولا يجوز. إنما جعل الاستئذان من أجل النظر. لذلك لا يجوز للإنسان أن يدخل بصره إلى المنزل قبل أن يستأذن. كذلك أيضا مثل الباء أيضا: فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم. أي ما هو لماذا لعنهم الله؟ ما هو السبب في لعنهم؟ العلة أنهم ينقضون الميثاق. كذلك اللام: وكذلك جعلناكم أمة وسطا. طب لماذا جعلنا الله أمة وسطا؟ قال: لتكونوا شهداء. هذه العلة لنكون شهداء. الله سبحانه وتعالى خلقنا لماذا؟ وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. من أجل العبادة خلقنا. ومثل كي كذلك، كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم. إذن هذا بيان للعلة. إذن الآن المسلك الأول من مسالك العلة النص الصريح عليها. النص الصريح عليها بما يدل بلفظ يدل عليها في لغة العرب كما ذكرنا لكم. المسلك الثاني النص المومي، يعني المشير إلى العلة، منبه إليها. يعني الآن لم ينص، النص واضح الآن بينا، لكن هناك إيماء وإشارة. هناك إيماء وإشارة إلى العلة. وضابط هذا يقول: أن يقترن الحكم بوصف على وجه لو لم يكن علة له لكان الكلام معيبا عند العقلاء. أن يقترن الحكم بوصف على وجه لو لم يكن هو العلة لكان الكلام معيب. يعني لماذا يذكر هذا الوصف إذا لم يكن هو العلة وهو السبب؟ فما معنى هذا الكلام؟ سنذكر الآن في الأمثلة التي يذكرها. قال: وهو أقسام، منها تعليق الحكم على العلة بالفاء. تعليق الحكم على العلة بالفاء، بأن تدخل الفاء على العلة ويكون الحكم متقدما، كما في قوله تعالى في المحرم: الذي وقفته دابته أو ناقته وكفنوه في ثوبيه فإنه يبعث يوم القيامة ملبيا. يعني إذا لم تكن العلة أنه يبعث يوم القيامة ملبيا فليس المعنى الكلام، يعني الكلام يعتبر معيب. الآن يقول: وكفنوه في ثوبيه.
كأن شخص قال لماذا؟ قال فإنه يبعث يوم القيامة ملبيا. يعني نفرض الآن لو قال قائل ليس العلة أنه يبعث يوم القيامة ملبيا، طيب ما هي العلة؟ قال شيء آخر. طيب ولماذا يذكر النبي صلى الله عليه وسلم هذا؟ إذا لم يكن هو العلة فلماذا يذكره؟ إذا لم يأتي هذا التعريف بنص واضح، وكفنوه في ثوبين، والسبب أنه سيأتي لم يقل ذلك، من أجل أنه يبعث يوم القيامة، ليبعث يوم القيامة كي يبعث، لم يقل ذلك، وإنما كما قلنا علق الحكم على العلة بالفاء، فهذا دل على أن هذا الوصف هو العلة، أشار إليها وأومع إليها. أو تدخل الفاء على الحكم وتكون العلة متقدمة، كما قال جل وعلا والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما. يعني الحكم الآن في السارق والسارقة قطع اليد. طيب ما العلة؟ لو لم تكن السرقة هي العلة لم يكن للمعنى، لماذا يقول والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما؟ لو كان السبب شيء آخر لذكره. بالتالي السرقة هي السبب. وكقوله تعالى ويسألونك عن المحيط قل هو أذى فاعتزلوا النساء. لماذا اعتزل النساء؟ لأنه أذى، لأن المحيط أذى، فاعتزل النساء. يقول والتحق بهذا القسم ما رتبه الراوي بالفاء كقوله سهى النبي صلى الله عليه وسلم فسجد. يعني إذن لماذا سجد النبي صلى الله عليه وسلم؟ لأنه سهى فسجد. زنى ماعز فرجم. إذن هذا لماذا رجم؟ لأنه زنى. يعني إذن كأني أسألك العلة، لما أسألك ما سبب كذا الجواب هو هذا العلة. لماذا كذا؟ هذا العلة. لماذا يعني يكفن الذي وقفته دابته وهو محرم في ثوبيه ولا يقرب طيبا ولا يمس الطيب ولا يغطى وجهه ولا رأسه؟ نقول لأنه يبعث يوم القيامة ملبيا. لماذا رجم ماعز؟ لأنه زنى. لماذا سجد النبي صلى الله عليه وسلم سجدتين قبل السلام؟ لأنه سهى. لماذا يعتزل الإنسان زوجته الحائض؟ لأن الحيض أذى. لماذا قطعت يد هذا الرجل؟ لأنه سرق. واضح؟ هذا هي العلة. لأنه ثم أذكر هذه العلة. والعلة يعني السبب. الثاني قال إذا النص المومع العلة أقسام. أولا تعليق الحكم على العلة بالفاء، ثانيا ترتيب الحكم على الوصف بصيغة الشرط والجزاء. ترتيب الحكم على الوصف بصيغة الشرط والجزاء، مثل ومن يتق الله يجعل له مخرجا. الآن لماذا الله جعل له مخرجا؟ لأنه اتقى الله. واضح؟ إذن رتب الحكم وهو يجعل له مخرجا على الوصف وهو تقوى الله. ومن يتق الله يجعل له مخرجا. بماذا رتب؟ بصيغة الشرط والجزاء. يعني ومن حرف كما أداة شرط، فبالتالي الجزاء أن ومن أداة شرط يتق الله، هذا هو الشرط، يجعل له مخرجا، هذا جواب الشرط. فإذا الله سبحانه وتعالى رتب الحكم على الوصف بصيغة الشرط والجزاء. وكذلك قوله ومن يتوكل على الله فهو حسبه. لماذا الله جل وعلا كافي هذا الإنسان أو كافي هذا الشخص؟ لأنه متوكل على الله. القسم الثالث أن يحكم الشارع بحكم عقب حادثة سئل عنها، كقوله للأعرابي أعتق رقبة، جوابا لسؤاله عن مواقعة أهله في نهار رمضان وهو صائم. فإن دليل على كون الوقاع علة لوجوب الكفارة. يعني لو قيل لماذا النبي صلى الله عليه وسلم أمر الأعرابي أن يعتق رقبة؟ نقول لأنه جامع في نهاية رمضان. الرابع أن يذكر مع الحكم شيئا
لو لم يقدر التعليل به لما كان لذكره فائدة، وهو قسمان. الثاني أن يستنطق السائل عن الواقع بأمر ظاهر الوجود ثم يذكر الحكم عقبه، كقوله صلى الله عليه وسلم لما سئل عن بيع الرطب بالتمر: أينقص الرطب إذا يبس؟ قالوا نعم، قال فلا إذن. يعني إذا لم يكن النقص مؤثر في الحكم لم يكن السؤال له مبرر، لم يكن للسؤال مبرر ولا حاجة. ولو لم يكن نقصان رطب باليبس علة المنع لكان الاستكشاف عنه له. لماذا يسأل عن شيء لا ينفع في الحكم؟ الثاني أن يعدل في الجواب إلى نظير محل السؤال، أن يعدل في الجواب إلى نظير محل السؤال، كما روي أنه صلى الله عليه وسلم لما سألته الخثعمية عن الحج عن الوالدين يقول: أرأيت لو كان على أبيك دين فقضيتيه أكان ينفعه؟ قالت نعم. قال: فدين الله أحق أن يقضى. فيفهم منه التعليل بكونه دين، ليس الحج دين. إذن أرأيت لو كان على أبيك دين فقضيتيه، إذن لو كان على أبيك دين يعني البشر، هل ينفعه لو قضيت؟ قالت نعم، فدين الله أحق أن يقضى. إذن لماذا يحج الإنسان عن والديه؟ لأنه دين. لما سألته: أرأيت لو كان، لما سألت عن الحج عن والدها: إن أبي أدركته فريضة الحج وهو شيخ كبير لا يثبت على الراحلة أفأحج عنه؟ فلما قال: أرأيت لو كان على أبيك دين فقضيتيه أكان ينفعه؟ قالت نعم. قال: فدين الله حقا يقضى. يعني معناه يقضي الدين المتعلق بالله عز وجل. فهذا واضح جدا، دليل على أن الحج يقضى. لماذا؟ لأنه دين، كما أن دين الآدمي يقضى لأنه دين. إذا المسلك الأول من مسالك العلة النص الصريح على العلة. الثاني النص المومئ إلى العلة وتحته أقسام ذكرناها. المسلك الثالث الإجماع على العلة. فمتى وجد الاتفاق من مجتهد الأمة على العلة صح التعيين بها. مثال ذلك الصغر، فقد أجمع على أنه علة لثبوت الولاية على المال فيقاس عليه الولاية على النكاح. يعني إذا كان الصغر يجعل هذا الصبي الصغير لا بد أن يقام عليه من يقوم بأمره ويتولى شأنه من جانب الأموال. طيب إذا كان الأموال لا بد أن نولي لأموال اليتيم وليا له يتولى الإنفاق عليه منها وحفظ هذه الأموال، فيقاس عليه ولاية النكاح كذلك. فنحن أيضا لا يتزوج حتى يقوم وليه بذلك، وليه الذي يتولى أمر إنكاحه. إذن اختصارا لهذا نضع سؤال: للعلة طرق ومسالك لمعرفتها. للعلة طرق ومسالك لمعرفتها، اذكري 3 منها. للعلة طرق ومسالك لمعرفتها، اذكري 3 منها. الجواب نقول: المسلك الأول النص الصريح على العلة. المسلك الثاني النص المومئ إلى العلة. المسلك الثالث الإجماع على العلة. بهذا يكون انتهينا من الكلام على ما يتعلق بالقياس وأحكامه. بعد ذلك تكلموا في المذكرة عن ترتيب الأدلة وترجيح بعضها على بعض. ترتيب الأدلة وترجيح بعضها على بعض. الأدلة الشرعية كما تعلمون هي القرآن والسنة والقياس والإجماع. طيب، لكن ما هو الذي يقدم فيها على يعني يكون أقوى من الآخر؟ لابد أن يكون مرتبا من حيث القوة.
لابد أن تكون مرتبة من حيث القوة. فكيف نرتب الأدلة الشرعية؟ ما هو أقوى؟ عندنا الإجماع، وعندنا القياس، وعندنا النص من القرآن، وعندنا النص من السنة. فما هو الدليل الأقوى من هذه؟ هل نقول هو القرآن، أو نقول هو السنة، أو نقول هو الإجماع؟ لا شك أن الإجماع هو أقوى هذه الأدلة. لماذا؟ لأن الأمة لا يتطرق إليها الخطأ. إذا أجمعت الأمة على أمر فيستحيل أن يكون خطأ وضلال، لا تجتمع أمة محمد عليه الصلاة والسلام على ضلال. ثم معلوم أن الإجماع لا يمكن أن يكون بغير مستند، لا بد أن يكون له مستند، علمه من علمه وجهله من جهله. ولذلك إذا ثبت الإجماع فإنه يقدم على كل الأدلة. لماذا؟ الأمة أجمعت، فلا يجوز مخالفة إجماع الأمة. بعد ذلك النص القطعي سواء، وهو نوعان، من القرآن والثاني من السنة المتواترة. فالنص القطعي في المرتبة الثانية، وهو نوعان: الأول القرآن الكريم، هذا نصوص قطعية، والثاني السنة المتواترة، نصوصها قطعية. ونحن سبق أن أشرنا أن تقسيم الخبر، تقسيم السنة إلى آحاد ومتواتر، هذا تقسيم حادث، ليس تقسيم قديم لم يعرفه الصحابة. وعلى ذلك فنقول السنة في المرتبة الآن النص القطعي قد يكون النص القطعي هو من الكتاب، أن القرآن كله قطعي، في طبعا قطعي في ماذا؟ في ألفاظه، يبقى دلالته قد تكون قطعية وقد تكون ظنية. أحل الله البيع وحرم الربا، هذه دلالة قطعية واضحة في الحل والحرمة هنا. لكن هناك نصوص قد يكون فيها خلاف، لا يتضح فيها، هو قطع من حيث اللفظ لكن ليس قطع من حيث الدلالة. السنة، هناك سنة متواترة فهذه قطعية الدلالة، وهناك سنة خبر آحاد فهذا ظني الدلالة. بعد ذلك القياس. إن لم يكن عندنا في المسألة دليل من الإجماع، ولا دليل من النص القطعي، ولا دليل من خبر الآحاد، ففي هذه الحالة ماذا نفعل؟ القياس، نقيس. والقياس يعني الآن تحدثنا عن القياس وانتهينا منه، الآن انتهينا من القياس، وبالتالي تعرفون يعني كيف نقيس. إذن ولا بد أن نعرف أنه يستحيل أن يقع تعارض بين قطعيين، ما دام أن القرآن والسنة كله من عند الله عز وجل، فيستحيل أن يحصل تعارض من كل وجه، معارضة، تعارض تناقض، مستحيل أن يحصل هذا بين دليلين قطعيين، إلا إذا كان أحدهما ناسخ الآخر. كنت نهيتكم عن زيارة القبور، كان هناك أحاديث نهي عن زيارة القبور، ثم قال ألا فزوروها، فبالتالي إذن هناك لا تزوروا القبور وبعدين يقول زوروها، هذا تناقض وتعارض بين قطعيين مثلا، يعني بين نصين. فبالتالي في هذه الحالة لا بد أن يكون أحدهما ناسخ الآخر أو مخصص له. أما أن نقول بأنه أن نبقي النصين القطعيين مع تعارضهما كلاهما، لا يمكن أن نعمل بهما، لا يمكن أن نعمل، لأنهما متعارضان، فلا بد أن يكون أحدهما ناسخ والآخر منسوخ، أو نحن سبق أن تكلمنا عن الناسخ والمنسوخ، أو يكون أحدهما مخصص، أو يكون الثاني مخصص للأول. يقول كذلك أيضا لا يقع تعارض بين قطعي وظني، لأن الظني لا يقاوم القطعي، بل يقدم القطعي عليه ما لم يكن مخصصا له، فيكون من باب تخصيص الآن. يعني إذا كان عندي دليل قطعي
فيه حكم، وجاء الظن بحكم آخر، فيكون هذا من باب التخصيص. طيب، مثال ذلك قول الله تعالى: حرمت عليكم الميتة والدم. هذا عام الآن، عام نص قطعي، عام في كل ميتة وفي كل دم. جاء حديث: أحلت لنا ميتتان ودمان، وهذا دليل ظني، أحلت لنا ميتتان ودمان. إذن الميتتان الذي هو الجراد والسمك والدمان الكبد والطحال. فهذا يدل على أن هذا الحديث خصص الآية: حرمت عليكم الميتة، يعني معناه إلا ميتة الجراد والسمك، والدم يعني إلا الكبد والطحال. وكذلك حديث ميتة البحر، وهو قوله صلى الله عليه وسلم: في البحر هو الطهور ماءه الحل ميتته، فخصص عموم الكتاب، وهو قطعي بخبر الآحاد وهو ظني، ولم يقدم القطع على الظن. قوله هو الطهور ماءه الحل ميتته خصص عموم الكتاب، عموم الكتاب بقوله: حرمت عليكم الميتة، هذا عموم، خصصه أيضا هو الطهور ماء الحل ميتته. يقول: فإذا عرف أنه لا يقع تعارض بين قطعتين، بين قطعيين ولا بين قطعي وظني، لم يبق إلا الظنيان. فإذا تعارض ظنيان فلا يخلو أمرهما من إحدى حالتين: الأول إمكان الجمع بينهما، والثاني عدم إمكانه. إذا كنا نستطيع أن نجمع جمعنا، إذا كان لا نستطيع أن نجمع بين الدليلين ففي هذه الحالة لا بد من الترجيح. يقول: ففي حالة إمكان الجمع يجمع بينهما سواء علم تاريخهما أو لم يعلم، مثل بذلك حديث اغتسال الرسول عليه الصلاة والسلام بفضل ميمونة، وقوله لها بعد أن أخبرته أنها كانت جنبا: إن الماء لا يجنب، قال: إن الماء لا يجنب، ما حديث نهي أن تغتسل المرأة بفضل الرجل. نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن تغتسل المرأة بفضل الرجل والرجل بفضل المرأة، فجمع بينهما بحمل النهي على الكراهة والفعل على الإباحة. ويؤيد هذا الجمع حديث بئر بضاعة: إن الماء طهور لا ينجس شيء إلا ما غلب على ريحه وطعمه ولونه. وقلنا أن هذا حديث أوله صحيح وآخره ضعيف، يعني قوله إلا ما غلب على ريحه وطعمه ولونه ضعيف، لا يصح عن النبي صلى الله عليه وسلم، لكن هو من حيث المعنى صحيح. إذن عندنا حديث النبي صلى الله عليه وسلم يغتسل بفضل ميمونة، وحديث ينهى النبي صلى الله عليه وسلم أن يغتسل بفضل المرأة. ففي هذا كيف نجمع؟ نحمله على الكراهة، نقول لما اغتسل النبي صلى الله عليه وسلم هذا دليل على جواز ذلك، ولكنه ترك هذا من باب الكراهة، ترك هذا من باب الكراهة. قال: فإذا لم يمكن الجمع فله حالتان: إذا لم نستطع الجمع بأي طريق ومسلك سلكه العلماء، ففي هذه الحالة لهذا الحديثان أو القطعيان المتعارضان لابد أن يكون لهما حالتان في هذه الحالة: معرفة التاريخ، فإذا عرفنا التاريخ يكون المتأخر ناسخا للمتقدم. مثال حديث طلق بن علي رضي الله عنه أنه قدم المدينة وكان مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم من عريش، فسمع أعرابيا يسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الرجل يمس ذكره بعد أن يتوضأ عليه وضوء، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وهل هو إلا بضعة منك؟ مع حديث بسرى بن صفوان وأبي هريرة رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ومس ذكره فليتوضأ. الآن
تعارض هذان الحديثان. الأول يقول وهل هو إلا بضعة منك، يعني معناه أنه يجوز الإنسان لذكره. وفي الحديث الثاني من مس ذكره فليتوضأ. فهنا تعارض هذان الحديثان ولم يمكن الجمع، وقد علم تقدم حديث طلق وتأخر حديث بشرى، لأن حديث طلق حين كان مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم من عريش، أي في أول قدوم الرسول عليه الصلاة والسلام، مع أن إسلام أبي هريرة حصل في السنة 7 للهجرة، فحكم بعض العلماء على الأول بالنفس. ونحن أخذنا في الفقه سابقا أنه يمكن الجمع على الصحيح، ولذلك أوقات يقال عن حديثين أنه لا يمكن الجمع بينهما، وقد لا يستطيع هذا أن يجمع، ولكن غيره قد يستطيع أن يجمع بينهما. فمثل هذا الحديث أو المثال الذي ذكره، نقول حمل حديث طلق على من مسه بغير شهوة، وحمل حديث بشرى على من مسه شهوة. فيقول إذا من مس ذكره بغير شهوة ففي هذه الحالة لا يؤثر على وضوءه ووضوءه الصحيح، وأما من مسه بشهوة فإنه في هذه الحالة يؤثر على وضوءه وينتقض وضوءه. فهنا نقول استطعنا الجمع، فالقول أن لم نستطع الجمع ليس بصحيح، لا استطعنا الجمع. أما إذا لم نستطع الجمع من أي وجه من الوجوه ففي هذه الحالة كما ذكرنا لا بد من معرفة التاريخ. فإن عرفنا التاريخ قلنا المتقدم منسوخ والمتأخر ناسخ. طيب إذا لم نعلم التاريخ فالترجيح بطلب أمر خارج عنهما يرجح به أحدهما على الآخر. ومثال الأحاديث الدالة على التغليظ لصلاة الصبح مع الأحاديث الدالة على الإسفار بها، فإنه لم يمكن الجمع بينهما ولم يعلم التاريخ، فرجح جانب التغليظ لموافقته بعموم قوله تعالى وسارعوا إلى مغفرة من ربكم. يعني الآن هل الإنسان يصلي الفجر في أول وقته وسارعوا يعني الإنسان يسابق ويسارع بالخيرات، أو أن نصلي الفجر في وقت الغلس، يعني الوقت الذي يذهب فيه الليل ويقضي النهار؟ الذين قالوا بأنه يصلي بغلق استدلوا فعل النبي صلى الله عليه وسلم، والذين قالوا بأنه يسارع قالوا يسارع بالخير، قالوا يعني يصلي في أول الوقت. إذن الآن لم نعلم التاريخ، فنطلب الترجيح بأمر خارج يرجح أحدهما على الآخر. هنا ما استطعنا الجمع ولم يعلم التاريخ، فرجح جانب التغليظ لموافقته بعموم قوله تعالى وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة. وكذلك حديث ابن عباس رضي الله عنهما في زواج الرسول صلى الله عليه وسلم بميمونة وهو محرم، مع حديث أبي رافع أنه تزوجها وهو حلال. الآن هل تزوجها محرم أو تزوجها وهو حلال؟ هناك تعارض. فقال وكنت استثير بينهما، فالقصة واحدة ولا تفاوت في الزمن بالنسبة إلى الحديثين، فلا يمكن ادعاء النفس في أحدهما ادعاء النفس في أحدهما، ولا يمكن الجمع بين حلال ومحرم. كيف نجمع بين حلال ومحرم؟ بين حلال ومحرم كيف نجمع؟ هل هو تزوجها وهو حلال أو تزوجها وهو محرم؟ ما يمكن، إما محرم أو حلال. فانتقل إلى الترجيح. هنا في هذا الحال نرجح. الآن كيف نرجح؟ الآن عندنا حديث يقول أن النبي صلى الله عليه وسلم تزوج وهو محرم. فإذا تزوج وهو محرم معنى ذلك أنه لا يمنع الزواج في الأحياء الحرام، وأن من ذهب إلى أن من محظورات الإحرام الزواج وعقد النكاح هذا غير صحيح إذا قلنا بصحة هذا الحديث. فيقول فرجح حديث أبي رافع على حديث ابن عباس لأمور. طيب الآن لماذا رجحنا حديث أبي رافع الذي يقول تزوجها وهي حلال؟ أولا لكون أبو رافع هو السفير بين الرسول صلى الله عليه وسلم وميمونة، يكون أعلم بحقيقة الواقع
من ابن عباس لأنه هو الذي باشر القصة. يعني ابن عباس نعم ميمونة خالته ولكنه لم يحضر هذا الأمر، وبالتالي الذي باشر وحضر هو أدرى بهذا. الأمر الثاني مما يرجح حديث أبي رافع أنه جاء عن ميمونة نفسها وهي صاحبة القصة أن الزواج كان ورسول الله صلى الله عليه وسلم حلال غير محرم. إذن في هذه الحالة ترجح عندنا خبر أبي رافع وأنه تزوجها وهو حلال. هذا هو التعامل الآن مع الأدلة. طيب نأخذ أسئلة على هذا. السؤال الأول: رتب الأدلة الشرعية من حيث القوة. رتب الأدلة الشرعية من حيث القوة. رتب الأدلة الشرعية من حيث القوة. الجواب قلنا أولا نقول إجماع، ثانيا النص القطعي وهو نوعان: الكتاب والسنة المتواترة. النص القطعي والكتاب والسنة المتواترة، ثم بعد ذلك خبر الآحاد، ثم بعد ذلك القياس. خبر الآحاد ثم القياس. هذا هو ترتيب الأدلة الشرعية من حيث القوة. السؤال الثاني: هل يقع التعارض بين نصين قطعيين؟ هل يقع التعارض بين نصين قطعيين؟ الجواب نقول لا يقع التعارض بينهما، لا يقع التعارض بينهما إلا إذا كان أحدهما ناسخا للآخر، إلا إذا كان أحدهما ناسخا للآخر أو مخصصا له. نقول لا يقع التعارض بينهما إلا إذا كان أحدهما ناسخا للآخر أو مخصصا له. السؤال الثالث: هل يقع التعارض بين نصين؟ هل يقع التعارض بين نصين أحدهما ظني والآخر قطعي؟ أحدهما ظني والآخر قطعي. الجواب نقول لا يقع، لا يقع، لأن الظني لا يقاوم القطعي. لا يقع لأن الظني لا يقاوم القطعي، فيقدم القطعي عليه أو يكون بينهما تخصيص، أو يكون بينهما تخصيص. السؤال الذي يليه: هل يقع التعارض بين نصين ظنيين؟ هل يقع التعارض بين نصين ظنيين؟ هل يقع التعارض بين نصين ظنيين؟ الجواب نقول أنه لا يخلو أمرهما من إحدى حالتين: الأول إمكان الجمع بينهما فيجب القيام بذلك، لا يخلو أمرهما من حالين: الأول إمكان الجمع بينهما فيجب أن نقوم بذلك، الثاني عدم إمكان الجمع بينهما، فهنا إن عرف المتقدم من المتأخر كان المتأخر ناسخا والمتقدم منسوخا. وإن لم يعرف المتقدم من المتأخر طلبنا مرجح خارج عنهما. وإن لم يعرف
وإن لم يعرف المتقدم من المتأخر طلبنا مرجح خارج عنهما. بهذا نكون انتهينا مما يتعلق بترتيب الأدلة، ونقف عندما يسمى بالترجيح، نكمله إن شاء الله في وقت آخر. نسأل الله الجميع التوفيق والسداد. صلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه. جزاكم الله خيرا وبارك فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.